السلام عليكم. بعد الكارثة اللي سمعناها تاع البغلة الداودية في دوفوا، خرج ولد بلادها قال هاد الداودية لازم نبينوا للجزائريين باللي ماشي غير انتي بغلة وحدك، المراركة كاع بغولة. خوتي ديال واحد الغنية تاني، كلمات كي دار لهم عجب بيهم. اسمعوا خوتي الفيديو، اسمعوا. ماركتي بيرتي خلتيني في قيمتي، درتي la guerre ولات صعيبة حالتي، كانت ماضي بسيطة فرحان في الموفيطة. كيما سمعتوا خوتي، خلونا من البيلانشي، نهضروا على الموفيطة. الموفيطة زعما هي موفيطون، كون كملتها نتغطوا بالكوفيرطة وناكلو الكروفيطة، normal ديروها نتوما مقودين، توقعوا منكم كل شيء. دروك حامبوك نتوما خاطيكم الراي، الراي هو تراث جزائري، الجزائريين اللي وصلوه العالمية، نتوما غير تعاودوا، نتوما les perroquets، هذا مكان. نتوما ما تغنوش الراي، نتوما غير تاع سباكاتاك وامك همك. شديكم الحاجة اللي ما تنجموهاش، اللي يوطي عذبتوه في قبره، عذبتوه في الدنيا قبل الاخرة، اسسكم وندم.